هواوي P30 برو ضد الايفون XS ماكس، اقوى ما عند الشركتين حاليا، ايهم افضل من الثاني؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، هوكم فيصل السيف. وزي ما قلت في بدايه الفيديو، ايهم افضل في كل النقاط؟ يبغانا نشوف كل واحده من الخصائص اللي موجوده عندنا في المقارنه، وكالعاده عودتكم من المقارنه تكون دقيقه ويكون فيها كل التفاصيل، كل حاجه من الاجهزه اللي لازم نتكلم عليها باذن واحد احد. فالحين يمديكم تضغطوا على التصويت اللي امامكم على الشاشه وتقول من البدايه مين تتوقع يفوز. التصويت الثاني خليه لاخر شيء، اوكي؟ التصويت الثاني انه بالنسبه لك هل توقعك صحيح او لا. وبسم الله نبدا في المقارنه. واهم حاجه في البدايه نقارن، او لا قبل ما نبدا، لغة الأرقام دائما هي الحكم، وأكيد التفضيل والخيار لك أكيد موجود. فعندك وعندي عيون مختلفة عن بعض، فبعض الأشياء اللي تعتمد على عيوننا وعلى خياراتنا الشخصية هذه أكيد بيكون فيها نقاط متساوية، وأيضا أنت اللي لازم تحكم، وهذا الحكم يكون عندك نهاية الفيديو. الحين الوقت الصحيح أن نروح للبناء والتصميم. التصميم والبناء. ال P30 Pro يجي بتصميم ساندويتش زجاجي مع حواف من الألمنيوم وشاشة بحواف مائلة وقصة في الأعلى والأسفل تعطي تميز في التصميم. من الأمام نرى نتوء علوي بأسلوب قطرة الماء لاحتواء الكاميرا وحافة صغيرة في الأسفل. أما في الخلف فنشوف 4 كاميرات، والجهاز يجيب 4 ألوان بمنطقتنا، وهي الأزرق السماوي، الأخضر الأورورا، والأسود والبرتقالي العنبري. وتصميم الايفون XS ماكس هو نفس تصميم اللي تقدمه لنا ابل اخر سنتين مع موديلات ال10 وال10S، ساندويتش زجاجي بواجهه بشاشه كامله مع نتوء علوي يحوي مجموعه حساسات للتعرف على الوجه، حواف من الفولاذ المقاوم للصدأ، وكاميرتين بتصميم عمودي في الخلف. والجهاز يجي ب3 ألوان مختلفة، وهي الأسود والفضي والذهبي. الكفة ترجع عند مين؟ التصميم ذوق شخصي، ولكن لازم أذكر هنا الجودة والنوعية. أنت بتختار التصميم اللي بتحتاجه، وكل الجوالين هذول وصلوا إلى مرحلة جدا عالية في الجودة والنوعية في التصميم. فمن ناحيتي بعطي كل واحد نقطة، وانت اختار التصميم الأقرب لذوقك. الشاشات مختلفة عن بعض إلى حد ما، فهنا عندكم الميلان اللي موجود على اليمين وعلى اليسار، وهنا عندكم الشاشة المسطحة التامة اللي موجودة في الايفون XS ماكس. فأيهم شاشته أفضل، ال P30 Pro أو الايفون XS ماكس؟ الشاشة ال P30 Pro يجي بشاشة تشكل 88.6% تقريبا من الواجهة بحواف مائلة، وهي من نوع الأولد، وحجمها 6.47 وبدقة 2340 في 1080، وكثافة البكسلات 398 بكسل للإنش الواحد، وتدعم ال HDR10. الايفون XS ماكس يجيب شاشة 6.5 إنش من نوع الأولد ومسماها السوبر ريتينا، تشكل 84.4% تقريبا من الواجهة، ودقة 2688 في 1242، وكثافة 458 بكسل للإنش الواحد، وتدعم ال 3D Touch والترو تون وتقنية ال HDR10 ودولبي فيجن، وسرعة استجابة 120 هرتز مع نفس اللمس. فلمستك النقرة هنا الاستجابة جدا عالية. أما الكفة ترجع عند مين؟ فكل الجهازين شاشاتهم ممتازة جدا، ومع الألوان المشبعة في كل الشاشتين. بس شاشة الايفون XS ماكس المصنع من سامسونج تتفوق بلغة الأرقام والمزايا، وكل التقدير لأنه نفس سلسلة البي جابت الحواف الرايقة دي على اليمين واليسار. الأنظمة التشغيلية المقارنة بينهم شيء دائما جيد آخر كم سنة، لأنه نلاقي التوازن كويس، ولكن اللي يختلف في النظامين، هنا iOS هنا أندرويد، هذه خاصية منها، ولكن هنا ما ينحط واجهة تشغيلية، فالواجهة التشغيلية هي حقت iOS نفسها. أما هنا من نفس الأندرويد ينوضع واجهة تشغيلية من بعض صناع الجوالات، وهواوي تضع الإيموشن UI الخاص فيها. فهل تتوقع هذه نقطة تكون لا نفس الايفون ولا للاندرويد؟ النظام ال P30 Pro يجي بنظام تشغيل الأندرويد 9 وواجهة الهواوي 9.1 اللي غيرت الواجهة إلى الأفضل مما كانت عليه سابقا. هواوي معروفة بإضافة لمساتها في الواجهة من ناحية الاختصارات ومزايا مختلفة. يظل بكل حالة من الأحوال نظام الأندرويد بكامل الخصائص اللي تعودنا عليه هو اللي موجود على ال P30 Pro. الآيفون XS ماكس يجي بنظام ال iOS 12 وقت ما سوينا هذا الفيديو، واللي حل عدد من مشاكل إصدار ال iOS 11. تم تعديل التنبيهات وتم إضافة تطبيق الاختصارات اللي نشوف أنه ممكن يغير تجربة استخدامك للجهاز بشكل كبير لو استغليته بالشكل الصحيح. طيب الكفة ترجع عند مين؟ النظام هو أهم نقطة هنا بتحديد جهازك القادم. ضروري تجرب النظامين وتتعمق في كل مزايا من كل واحد منهم على أساس تختار. وعشان أبسط عليك الموضوع، أنت وش جوالك الحالي؟ أنت آيفون ومرتاح مع النظام، إذن يمكن النقطة هنا تروح للآيفون. وإذا أنت جهاز
جهازك أندرويد ومرتاح مع نظام الأندرويد والمشاركات الكثيرة فيه، إذن يمكن جهازك القادم لازم يكون أندرويد، فهنا النقطة تروح للبي 30 برو. فبالنسبة لي نقطة لكل واحد. معالج من تصنيع هواوي ومعالج من تصنيع أو لا تصميم أبل بشكل أدق. نتكلم على الكيرن ونتكلم على ال A12 بايونيك، أيهما أفضل؟ المعالج الهواوي P30 برو يجي بمعالج الكيرن 980 ب8 أنوية بمعمارية ال7 نانومتر و8 جيجا بايت للذاكرة العشوائية، والمعالج بقوة قدر يضيف مزايا إضافية أكبر للجهاز. الايفون XS ماكس يجي بمعالج البايونيك A12 سداسي الأنوية بمعمارية 7 نانومتر و4 جيجا بايت للرام. ومعالجات الاي من ابل معروف بقوتها وسلاستها، وكثير ما كانت تحتل الصدارة في اختبارات الأداء. الكفة ترجع عند مين؟ المعالجين أقوياء جدا وممكن يكونوا هم الأقوى حاليا. فال A12 يقدم أفضل أداء لمعالجات هواتف حاليا على نظام الاي او اس وفقا للاختبارات البنشمارك، ولكن الكيرن يتميز بدعم الذكاء الصناعي واللي يحدث فارق خصوصا مع موضوع البطارية والكاميرا، فهنا كمان نقطة لكل واحد فيهم. وتخيلوا إن التعادل قدر يجي مع معالجات الآيفون، وقدر نفس المعالج حق البي 30 برو اللي هو الكيرن 980 إنه يوقف مع ال A12 بايونيك. طرق الدخول والخيارات حقت الجهاز تعطيك أمان. فمثلا واحد متعود على الفيس اي دي فيفتح جواله بهذه الطريقة، واحد متعود على البصمة من يوم ما يضغط على الشاشة على طول يفتح الجوال. الطرق هذه تعطيك أنت أسلوب مختلف، تعطي كل واحد فينا أسلوب مختلف في الوصول لمعلوماته بشكل سريع. فالطرق حقت الدخول على الأجهزة أيهما أفضل؟ الدخول الآمن. البي 30 برو يقدم عدة طرق للحماية، زي التعرف على الوجه اللي ما ننصح فيه بصراحة على أساس موضوع إنه كاميرا واحدة بدون حساسات، وأيضا عندك البصمة اللي على الشاشة والرقم السري. الايفون XS ماكس يقدم طريقتين للدخول، هي الرقم السري أو من خلال الفيس اي دي اللي تحسن كثير مع تقدم الوقت، ولكن يظل معروف إنه أداؤه قوي. الكفة ترجع عند مين؟ ممكن الفيس اي دي أكثر تقنية أمان دقة على الهواتف حاليا، لكن هواوي قدمت خيارات متنوعة أكثر بالإضافة إلى دمج البصمة في الشاشة. فتخيلوا إنه الشاشة فيها البصمة وأمورك تمام على طول، من يوم ما تتعود عليها حتلاقي الدخول عندك أسهل من مسألة دائما إنك تطالع بالجوال زي الايفون XS ماكس. الكاميرات هي اللعبة الأساسية في هذول الجوالين، لأنه الكرت الأساسي اللي هواوي لعبت فيه في البي 30 برو هو الكاميرا بالتعاون في الهندسة مع لايكا، شركة عريقة في صناعة الكاميرات، شركة ألمانية. نتكلم أيضا على قدرات خارقة في الزوم، والزوم هل هو الشيء الأساسي اللي نحتاجه ولا لا؟ معليش، ما حد جاب زوم زي كذا، وأيضا ما حد يجيب تلوين زي التلوين اللي موجود على الايفون، وعيونكم هي اللي بتكون الحكم هنا. الكاميرا للتوضيح، المقارنة تعتمد هنا على التصوير من خلال تطبيق الكاميرا الرسمي اللي هو الأساس فعليا. لو أنت تفضل تصور من داخل التطبيقات مثل سناب شات وإنستغرام، فهذه الفقرة للآيفون بسبب توافق البرمجيات. فالبي 30 برو يجي ب4 كاميرات خلفية. موجود عندكم كاميرا 40 ميجا بكسل، فتحة عدسة 1.6 هي وايد أنجل يعني زاوية عريضة. برضو عندكم الأوبتيكال إيمج ستابلايزيشن، مثبت الصورة الأوبتيكال ومثبت الصورة الإلكتروني، كلها موجودة على هذه الكاميرا. الكاميرا الثانية 20 ميجا بكسل ونتكلم على ألترا وايد، فمرة عريضة العدسة هذه، فتحتها 2.2 وبرضو فيها الOIS والEIS. نتكلم على الكاميرا الثالثة، موجود عندكم 8 ميجا بكسل لهذه الكاميرا وهي تيليفوتو، هذه 8 ميجا بكسل. لو تلاحظوا الشكل المربع ذا اللي على الكاميرا، فتحتها 3.4 وفيها تقنية السوبر سبيكترم. هذه التقنية المفروض انه بدل ما تاخذ الريد جرين بلو الكاميرا قاعدة تاخذ ريد جرين ويلو يلو، المفروض الالوان اكثر تقدر تتعرف عليها وتعطي اشياء اكثر. ولو تكلمنا على الكاميرا الرابعة هي ال TOF Time of Flight، هذه الكاميرا اللي تساعد في التخبيش وتضبيط العمق وتضبط امور كثيرة. فهذه الكاميرا فعليا انت ما حتستخدمها بشكل مباشر، ولكن بتثري لك استخدام الكاميرات الثلاثة الأخرى. الكاميرات كلها بالتعاون مع لايكا، يعني الهندسة كان فيها تعاون مع لايكا. أما الكاميرا الأمامية فهي بدقة 32 ميجا بكسل وفتحة العدسة f2.0. الآيفون XS ماكس يجي بكاميرتين خلفية 12 ميجا بكسل، الأولى عريضة بفتحة عدسة 1.8 والثانية مقربة بفتحة عدسة 2.4، وكلهم يدعمون المثبت البصري والHDR الذكي. الكاميرا الأمامية في الآيفون XS ماكس تجي بدقة 7 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2 وتدعم الHDR الذكي. الHDR في الصور والفيديوهات بشكل عام في تفوق ملحوظ للآيفون اللي يتعامل مع الألوان والسطوع بشكل ذكي، وهو الأفضل في تقديم الألوان الواقعية.
البي 30 برو يقدم مستشعر جديد بتركيز مختلف على الألوان، فما راح تطلع لك بالشكل اللي عينك تشوفها، لكنها تظل جميلة جدا. البي 30 برو يقدم ميزة تصوير الماكرو، وهي انك تقدر تقرب 2.5 سنتيمتر من اي شيء، ويظهر أيضا بتفاصيل مرعبة. كمان عندك الزوم الحقيقي 5 مرات، وهايبرد 10 مرات، والرقمي اللي يوصل ل50 ضعف، والنتائج أيضا مرعبة بالنسبة لهاتف زي هذا. الآيفون XS ماكس يقرب مرتين فقط تقريب حقيقي، والباقي رقمي، لكن الجودة تطيح بشكل كبير. فعندنا البي 30 برو يقدم عدسة واسعة جدا، تقدر تصور المشهد كامل، تلاحظ هذا الأمر في الصور والفيديوهات. والآيفون ما في عدسة واسعة جدا، خير شر. ثبات الفيديو أفضل في البي 30 برو بسبب دمج المثبت البؤري والرقمي، وهو من الأفضل في السوق حاليا إلى وقت هذا الفيديو. دقة الفيديو في النهار في الآيفون مع الHDR الذكي، لكن في التصوير الليلي في تفوق في التفاصيل بشكل خارق لنفس البي 30 برو. الكاميرا الأمامية في الآيفون بيعطيك ألوان أفضل، البي 30 برو بيعطيك صور أكثر حدة. في الفيديو الآيفون أيضا بيعطي ألوان أفضل، لكن البي 30 برو بيعطي حدة وثبات أفضل. من ناحيه الكاميرات الاماميه اللي موجوده على الجوالين، هذا يعني شوف اللقطات كيف. العدسات نوعا ما الزوايا متشابهه بشكل جدا كبير، بالذات لما نتكلم عن الفيديو وتصوير الفيديو حق الكاميرات الاماميه. ما ننسى ان كل واحد من الجوالين هي كاميرا هنا على البي 30 برو، او نتكلم على مجموعه الحساسات والاشياء اللي موجوده اصلا على نفس الايفون. اما في تصوير الفيديو عندنا اكيد شيء مختلف تماما. فعندكم ملاحظين الايفون كيف اللقطه، وشوفوا اللقطه اللي موجوده حقت البي 30 برو. لو غيرت في العدسه هنا الزاويه الواسعه نفس اتجاه الكاميرا والابعاد عن نفس المنظر اللي قاعد يتصور في الجوالين، ولكن هذه عندكم التقريب كيف حيفرق. تقريب 5، بعدين التقريب الى 10، موجود عندنا التقريب الى 15. خلينا نجيب لنا حاجه تتقرب كذا نشوف شيء في الجوالين. هذا الفلاش، شوفوا الفلاش هذا ضبط عليه الزوم، انا اوريكم اياه مره ثانيه. هذا الفلاش اللي جوا الصوره نفسها. بعد عندكم العدسه الواسعه، ارجع لها. اتوقع انه في الفيديو في الكاميرات الخلفيه العدسه الواسعه بتفيدك بشكل اكبر انك تحصل على محتوى اكثر، هذا الشيء بالتاكيد. هنا برضه الجهه ذي هيبان عندنا، ملاحظين العدسه الواسعه تعطيك محتوى اكثر. واكيد عندنا الالوان وما الالوان، هذا الخيار عاد عندكم. نجي شوف هنا النور، شوفوا كيف تتعامل كل واحده من الكاميرتين مع نفس الاضاءه. اقرب هنا نلاحظ ان HDR صار نوعا ما جيد جدا في كل الاثنين. طبعا في عندكم ايضا في البي 30 برو حركه الدول فيو. دول فيو اللي شايفينها على اليمين هذه اللقطه العاديه، واللي على اليسار لقطه زوم. محطوط الحين زوم 2، اقدر احط زوم 3، وايضا اقدر ارتفع في الزوم الى 5. فشوف انا قاعد اصور اللقطه العاديه على اليمين، وعندكم اللقطه اللي فيها الدول فيو الزوم اكثر على اليسار. في مقارنة التصوير البطيء البي 30 برو مو أفضل في السوق، وفي تفوق لصالح XS ماكس، ولكن مع فرق سرعات التصوير. تطبيق الكاميرا عموما في البي 30 برو تقريبا بيوفر لك كل شيء تحتاجه عشان تصور صور احترافية. تطبيق الكاميرا في الآيفون بيعطيك الأساسيات، ولو تبي تصور بشكل احترافي تحتاج تجيب تطبيق ثاني من المتجر. أيضا في أنماط وفرها البي 30 برو، زي مسألة أنك تصور بعدين مع بعض، عندك كاميرتين يشتغلوا في نفس الوقت وياخذوا اللقطة تتخزن بملف واحد، ولكن اللقطة هذه تعطيك القريبة والبعيدة. فهنا كمان في بعد لنفس الأفكار المطروحة في دقة التصوير وطرق التصوير. فالكفة تتجه يمين. كملخص لكل ما سبق، إذا أنت تحب تصور من خلال التطبيقات مثل سناب شات وإنستغرام، فالآيفون بيعطيك نتائج جيدة جدا، وأيضا هذا التطور قاعد يجي لمنظومة الأندرويد. وإذا أنت تحب تتفنن في الصور، تقريب وتبعيد وتأثيرات أبيض وأسود وغيرها، وتصور زي ما تبي، وتلاقي الكاميرا فيها ذكاء صناعي يعطيك قابلية الصورة الأفضل لك، فعندك البي 30 برو هو خيارك اللي حيكون أنسب لهذه الطلبات. فهنا النقطة بتروح بجدارة للبي 30 برو. وبصراحة يعني في العادة الكاميرا دائما تلاقي فيها يا موازنة يا شيء، هنا بجدارة أخذها البي 30 برو، مع كل الاحترام والتقدير للمعالجة حقة الصور اللي موجودة في الآيفون، وأيضا الكفاءة اللي موجودة في نقل والحفظ حقة الصور. البطارية والإضافات اللي حطوها نفس شركة هواوي على البي 30 برو، من شحن عكسي وشحن لاسلكي سريع، وشحن أصلا سريع بقوة مع الشاحن اللي يجي عندك في العلبة. وأبل ونقدر نقول عدم وضع شاحن في العلبة، بغيت أقول شيء ثاني، عدم وضع شاحن في العلبة، ولكن بإمكانك أنك تدفع فلوس أكثر من اللي أنت حتدفعها على الجوال وتحصل على الشاحن. المهم البطاريات يا جماعة كيف أداءها؟ البطارية البي 30 برو يجي ببطارية 4200 ملي أمبير، تدعم الشحن السريع 70% في نصف ساعة لو استخدمت الشاحن الأصلي اللي جاي معاه،
والشحن اللاسلكي أيضا مدعوم والشحن العكسي. الآيفون XS ماكس بطاريته 3174 ملي أمبير تدعم الشحن السريع 50% في نصف ساعة، ولكن الشاحن ما يجي في العلبة، وأيضا الجوال يدعم الشحن اللاسلكي. الكفة ترجع لمين؟ لعبة البطارية دائما التفوق لمصلحة هواوي، وأيضا في هذه النقطة وضح التفوق حق هواوي، خاصة أنه أضافوا الشحن العكسي اللي يمكن مو الكل يحتاجه، ولكن هذا هم قاعد يطوروا في التقنية. الاتصال والتخزين وقدرات وضع مساحة تخزينية داخلية إضافية زي ما في الهواوي موجود، أو أنك تشتري جوال في أكبر مساحة أنت يمكن تحتاجها أو يمكن ما تحتاجها. هنا نقطة جيدة. الاتصال والتخزين. P30 Pro يقدم مساحة تخزينية داخلية يا 256 جيجا بايت يا 512 جيجا بايت مع 8 جيجا ذاكرة عشوائية، وما ننسى دعم ذاكرة خارجية من نوع النانو ميموري إلى 256 جيجا بايت. الآيفون XS ماكس يجيب مساحة تخزينية يا 64 يا 256 يا 512 جيجا بايت مع 4 جيجا بايت للرام، وما يدعم الذاكرة الخارجية. P30 Pro تقدر تحوله لكمبيوتر مصغر من خلال إيصاله بالشاشة باستخدام الوصلة المناسبة وتحويل شاشة الجهاز لفأرة تحكم أو حتى لوحة مفاتيح. هذا الأمر ممكن أيضا لاسلكيا لو استخدمت القطعة الصحيحة. الآيفون للأسف ما في ميزة زي كذا. إذا كنت تملك أجهزة أخرى من آبل مثل الساعة أو الماك وبنفس حساب الآي كلاود، فحيكونوا متصلين مع بعض بشكل مباشر، بحيث ممكن تنسخ النص على الآيفون وتلصق هذا النص على الآيباد مثلا، وهذا شيء بطل من ناحية المنظومة حقة الآيفون. هواوي P30 يدعم أحدث تقنية للنقل، واللي هي الهواوي شير 3، واللي تتيح نقل الملفات باللمسة الواحدة وتعمل مع لابتوبات الميت بوك، يعني يبغالك اللابتوب وأيضا الجوال يكونوا من هواوي، وكل الاثنين يدعمون هذه التقنية. كل الجهازين يدعمون NFC والبلوتوث 5 والخدمات السحابية المختلفة، وتدعم الأجهزة من حولهم بشكل متقارب إلى حد ما بسبب النضوج الكبير للنظامين. أيضا بطرق الدفع اللي معتمدة مثلا عندنا في المملكة مدى باي موجودة على نفس الهواوي بتشتغل لوجود NFC، وعندكم الأبل باي بتشتغل على الآيفون ومدعومة، ولكن أيضا متشوقين لمنظومة الدفع المخصصة من هواوي إنها كمان تتوفر على نفس جوالهم. الجهازين يدعمون مكالمات الواي فاي والفولتي، ولكن تحتاج تتأكد أن المشغل حقك عنده هذه الخدمة. زي عندنا في المملكة موجود زين يدعمون الواي فاي كولينج، وموجود فولتي على زين وعلى STC أيضا. الكفة ترجع عند مين؟ النقطة هذه فيها تفضيل شخصي كبير. ركز على الإضافات اللي أنت تحتاجها بحياتك وبتعرف بالضبط أي النقاط أفضل، ولكن نشوف أن الخيارات أكثر من ناحية التخزين هذه تميل لكفة نفس الهواوي، والمنظومة حقة المشاركة متاحة على الاثنين. فهنا نقدر نقول أنه النقطة بتروح لهواوي لأنه أتاحت لي مساحات أكبر، وأيضا إمكانية تخزين على كرت ذاكرة خارجي، لأن الأشياء الباقية تقريبا كل الجهازين يسووها مع كل التقدير والاحترام إلى الوضع اللي موجود في منظومة الآبل. الخدمات الإضافية، وكل واحد من الشركتين هذول قاعد يجتهد، فواحد منهم قاعد يجتهد في المتاجر بالإكسسوارات والأشياء اللي تضيفها من قيمة مضافة مع السعر اللي أنت بتدفعه على الجوال. واحد من الشركات عطتنا الآبل كير، وأيضا عطتنا بعض الأشياء، ومتشوق لمتجر رسمي من آبل والخدمات كلها تجينا بشكل رسمي من آبل. خصائص إضافية. P30 Pro يملك تقنية تبريد داخلية للحفاظ على حرارة الجهاز، وهي مجدية جدا خصوصا في الذكاء الصناعي. الآيفون لا يملك نظام تبريد، ولكن يحاول من خلال البرمجيات أنه يحافظ على التوازن بين أداء التطبيقات ودرجة الحرارة. كل الجهازين تخلوا عن منفذ السماعة، لكن يفرق أن السماعات في الآيفون ستيريو، لكن في P30 Pro هي مونو، فتلاحظ أن الآيفون يقدم صوت أفضل عند تشغيل المالتي ميديا المختلف. وعندكم نفس P30 Pro موجود عندكم الأنبضة هذه المغناطيسية المدمجة تحت الشاشة على أساس أن يعطيك صوت رايق وين ما حطيت الجوال على أذنك. لا ننسى أن الجهازين يقاوموا الموية والغبار بمعيار IP68، والP30 Pro يدعم مدى باي، والآيفون XS Max يدعم أبل باي، وكلهم خدمات دفع سريعة وجيدة جدا. وزي ما ذكرت سابقا انتظر الهواوي باي برضو تجي لنفس المنظومة. طيب الكفة ترجع عند مين؟ من اسمها هي خصائص إضافية يمكن ما تكون مهمة عند بعضكم، ولكن تكون مهمة عند ناس آخرين. هنا هنعتبر تفضيل شخصي وهنعطي نقطة لكل واحد فيهم. السعر أهم نقطة. ليش أهم نقطة؟ لأنه مو كلنا حيقدر يدفع سعر جدا كبير للحصول على نفس الخصائص. إذا أنت تتكلم على 2019 سنة جدا راقية وقوية وتنافس ضخم بين شركات الجوالات، التنافس هذا على القيمة المضافة اللي يعطوك إياها مع الجوال، لأنه أصلا الجوالات وصلت لنضوج جدا كبير. جيب لي جوال فوق 2500 ريال ما يعطيك صورة سيلفي كويسة ولا صورة كويسة من الكاميرا الخلفية، ولكن جيب لي شركة قاعدة الحين تعطي قيمة مضافة كبيرة. شركات معدودة تسوي هذا الشيء في
السوق السعودي، وانت شوف السوق اللي انت موجود فيه، وهل بالفعل الشركه اللي حتشتري منها جوال تعطيها من فلوسك، الفلوس اللي انت تعبت فيها، هل هذه الشركه اعطتك خدمات مضافه وقيمه مضافه او لا؟ وهل بالنسبه لك الاستثمار يستاهل او لا؟ فنروح لنقطه السعر. الأسعار وخدمات ما بعد البيع. البي 30 برو يجي بسعر 3399 ريال لفئة 256 جيجا بايت، ويتوفر في العلبة غطاء بلاستيكي للحماية وشاحن سريع وسماعات بمنفذ اليو اس بي تايب سي. معظم المتاجر تقدم عروض لأغطية واكسسوارات إضافية. أيضا هواوي نفسها تقدم خدمات كثيرة من ناحية الضمان والصيانة، تحصلها في موقعهم الرسمي، وأيضا في متجر رسمي يتم فيه بيع مختلف الإكسسوارات، وهذه عندنا في السوق السعودي. الايفون 10 ماكس سعره يبدأ من 4700 ريال لفئة 64 جيجا بايت، فارق كبير في السعر. يجي معاه سماعات أبل السلكية وشاحن عادي فقط. تقدر تضيف 200 ريال تقريبا لأبل كير، بحيث تضيف لك مزايا ضمان مثل تبديل الشاشة مرتين بسعر منخفض خلال عامين. أيضا إكسسوارات الآيفون بشكل عام سواء الرسمية أو غير الرسمية منتشرة بشكل جدا كبير. الكفة ترجع عند مين؟ النقطة تتحدث عن السعر، وأعتقد أن الآيفون راح يستهلك محفظتك بشكل جدا كبير. هنا النقطة تذهب بجدارة للبي 30 برو، مع الاحترام والتقدير لا نفس الآيفونات إنها تحافظ على سعرها في السوق حسب الوضع المالي اللي قدرت تسويه آبل في بيع وشراء الأجهزة حقتهم. وهنا نتكلم هذا تقدير لهم، ولكن مو كل واحد فينا يشتري الجوال عشان يبيعه بعد سنة أو سنتين. أكيد في النهاية كثير منكم توقع إنه الكفة بترجع عند الهواوي P 30 برو، صاير بالنسبة لي يبيلي أشوف الكفة ترجح، ولكن تطورا عن المرة الماضية. فلو شفنا مقارنة المرة الماضية حنلاحظ التالي. نهاية الفيديو يمكن هذه من أصعب المقارنات اللي صارت. القدرة اللي قدرت توصل لها كل الشركتين في هذه الجوالات جدا عالية وكبيرة. منظومة الجوالات في تواجدها في المملكة العربية السعودية عطت بعض التوازن للبي 20 برو، وأيضا لما نتكلم على المنظومة حقت النظام عطت توازن لنفس الآيفون. هنا نتكلم إنه في النهاية أكيد اللي بيحدد المقارنة الأخيرة أرجع وأقول أنتو، ولكن البي 20 برو إنه يتقارن مع الآيفون ونوصل للصعوبة هذه في المقارنة، هذه شيء جديد بالنسبة لي. مر سنة على هذه المقارنة ونلاحظ إنه ما زال في تطور وأشياء كثيرة قاعدة تضاف لنا من شركة هواوي. لو كان هنا أيضا جوال من سامسونج، لو كان هنا أيضا جوال سامسونج هواوي، وش في غيرهم الناس طوروا كثير؟ انتوا قولوا لي في التعليقات. فلو جبنا ايضا واحد من سامسونج وتكلمنا بكل امانه عن الجهازين، حنلاحظ في شركات قاعده تطور تجتهد، وفي شركات الى الحين قاعده تعطينا الشيء اللي احنا نحتاجه، وما قاعدين يعطونا شيء اضافي خارج هذه المنظومه. متشوق لاضافات جديده على نفس الايفون، ومتشوق ايضا ان المقارنه تكون باذن واحد احد جميله عادله رضيتوا عليها باذن واحد احد بعد رضا الله سبحانه وتعالى. ونهايه الفيديو كل فيديو لا تحرمونا من لايك سبسكرايب والاشياء دي كلها. اتمنى اني سهلت عليكم خيار او الاختيار بين احد هذول الجهازين لجهازك القادم. اذا جهازك الحالي ما في شيء وكويس ويشتغل، يا جماعه لا تشتري جهاز جديد. اوكي، اكبر قناه في الشرق الاوسط موجوده تقنيه، ايش تقول لكم؟ لا تشتري جهاز الا اذا انت تحتاجه، وقيم اختياراتك قبل ما تشتري. والحين اقول سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ناس تجتهد وناس انتوا كملوها.